ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن أوحينا إليك هذا القرآن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيت أحد عشر والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر فاقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا ثم الشيطان للإنسان
ربك عليم حكيم.